عزيزي هي اصحى من النوم. استيقظ من النوم يا عزيزي، ستتأخر على المدرسة، على العمل. حسنا عزيزتي. هيا البس الملابس وأنا س... سأحضر لك الفطور. حسنا. هيا فألبس هدومي، فألبس الهدوم وهلبس كمامة. حسنا. فألبس كمامتي. كانت جوا ساقعة. حسنا. فصاحبي محمد تعال عشان تلبس. اوكي بابي. هيا. لا، هيا لكم تلبس هذا. اوكي. حسنا. فحطيت وكنا. هيا تعال. تحط معايا. ايوه بابي. ماشي، يلا نروح. يلا اشرب البزازة. يلا. باللغة العربية يعني ايه؟ ماشي. هيا عزيزي تشرب البزازة. خد اشرب. اشرب البزازة التالتة. هيا. هيا عزيزتي ستستيقظي، ستتأخرين على المدرسة. وحسني أمي، انتظري. هيا عزيزتي هيا. مش تشعري فكري أمي. حسنا عزيزتي. هيا البسي. لبسك أنا. لا، لبسيني أنت يا أمي، أريد أن ألبس مثل أبي. حسنا عزيزتي. هذه الملابس مثل أبيك. حسنا، شكرا لك يا أمي. مثل أبي. أنا أحب الملابس مثل أبي. إنها خاصة أبي لونها أبيض، لونها أزرق. لا يوجد لون الأزرق عزيزتي. أنا مشكلة أمي. هيا حضر الفطور. حسنا عزيزتي تعالي معي. حسنا. هل أبي ومحمد استيقظوا؟ أجل عزيزتي، هيا ننزل في الوقت لأحضر لك الفطور أنت وأبيك لكي لا تتأخرون على المدرسة والعمل. حسن أمي. هيا. هل صحيت أنت ومحمد؟ لماذا صحيت محمد؟ انه جعان. حسنا، سأحضر لكم الفطور. تفضل هذه الأشياء. فراغ. حسنا، تفضل هذا. ومحمد انتظر. خلي هذا لك. انتظر عزيزي، سأشويها لك. بسرعة. حلاوتي. هيا كلي الكيك بتاعي. حسن، لكن يا أبي إنها تحلية. التحلية بعد الفطور. حسنا. هيا كل عزيزي. كل عزيزي. انتظر. اقلع هذه البزازة. هيا كل. طعمها جميلة. شكرا لك يا عزيزي. تفضل هذه البزازة ثانية يا أخي. عزيزتي هيا اقلعتي. ماما لا تأكلي أنت وأبيكي. حسنا. حسنا. هيا سأقلع. هيا سأكل. كل الدجاج. أمي هذه تأكليني فقط دجاجة كاملة. أجل عزيزتي لكي تشبعين. وأنا سأكل هذا الهمبرجر. إنه سندوتش عزيزي. فأكله. وأنا سأكل وجبة خفيفة أنا أيضا.
أنا سأكل هذه. هيا اذهبوا للعمل والمدرسة لكي لا تتأخرون. تعال عزيزي محمد، هيا اجلس هنا. هيا نتفرج على بيبي. هيا عزيزي، هيا يا حبيبي. هيا عزيزتي، هيا عزيزتي، هيا عزيزتي. حسنا أمي، هيا هيا أبي. حسنا أنا فؤادي. حسنا. أوه حسنا أبي، سأكل هذه التحلية في العربة. حسنا يا حبيبتي. حسنا هيا نذهب. هيا سنتدخل. حسنا هيا نذهب يا أبي. هيا. أوه أمي، أنا حرمت. سألبس هذه الملابس وألبس الملابس العادية وألبس هذا كمان فقط. حسنا أمي. حسنا عزيزتي. هيا فأنا هذه الملابس. حسنا دع يا أبي هذه الأشياء هنا. حسنا هيا نطلع ونغير أبي. لا هيا يدخل. أوه إنها أدي ودي. أمي انزلي تلبسي الملابس العادية. حسنا عزيزتي، هيا اذهبوا وليسكم مطلع لكي لا يجري لكم كورونا. حسنا هيا أبي. هيا مستر ماذا؟ إنه مستر كورولوس. حسن اسم غريب. حسن السلامات يا مشرفة. أهلا يا أولاد، اليوم أريد أن أكون لكم شيئا. حسن وحسن أريد أن أكون لكم شيئا يا أولاد. ماذا مستر ريا؟ حسن أريد لكم حظا سعيدا في أجازة نصف العام. وأحد منكم سيذهب إلى الشاطئ. أنا مستر ريا سأذهب إلى الشاطئ. حسنا أنت معك؟ حسن بالطبع. حسنا هي حل هذه المسألة أولا. حسنا أنت ستأتي معي في الشاطئ أو أنت لا تأتي معي في الشاطئ يا مستر. حسنا سأتي معكم أنت
الأجازة تبدأ من غد. حسن سنذهب غدا يوما. حسن المثالية. مع السلامة. مع السلامة. حسن سأكتب لكم معادن الآن. من سيعرف محلها. بما حسب عربي. حسنا نكتب حسب عربي أو لا. حسن واحد في حسن من يستطيع أن يعمل هذه المعادلة؟ أنا مسكت. حسن واحد زائد واحد يساوي كم يا رهف؟ يساوي 2. حسنا اثنان. أنا جايب اثنين يساوي 4. طب أنتم تقولين في المدرسة حسنا حسنا عليكم حصة علوم. هي انهيها. أنت جيدة جدا. سأكون مديرة. هذه اسمها بقرة. بقرة. هذه كلب. هذا تايجر نمر. وهذه بقرة. كاو. حسنا نعزي صوتها. وهذا كلب. دوغ. حسنا كلب. والثالث هو a bird عصفور. وهكذا كان درس اليوم. سأنادي المديرة. وحسنا يذهب للمنزل ويأخذ الأجازة الطويلة. أتى بمسترية. هذه هي ابنتي يا رهف. ما اسمك؟ أنا اسمي رؤى. حسن يا رؤى. هيا يا رؤى. هيا يا رهف. ماذا تريد؟ هل نأكل هذه السمكة ونصير التفاح؟ هيا تعالي سنأكل منه. هذا هو مقدمي. إنهم خادمين. حسنا هيا نشرب القليل من هذه العصير. هيا يا مسترية. هيا الله هو ده حسنا
لا. ومش هتروحي عزيزتي تتسكرين بسم الله قبل أن تشربي العصير. هيا تفضل عزيزي. شكرا يا عزيزتي. عفوا. حسنا انتظر فقط سنشرب هذا العصير. هذا قوي. أجل سنشرب هذا العصير أولا ثم اسمه ايه؟ اسمه أحمد. حسنا سنشرب هذا العصير أولا ثم تأخذون. حسنا تفضلوا. تفضلي يا مسترية. شكرا لك. أمي أنا أريد أن أيضا انتظري عزيزتي. تفضلي يا عزيزتي. حسنا تفضلي أيضا. وعزيزتي اتركي شيء لأني حسنا تفضلي يعني. شكرا. حسنا هي أشرب لكي ندخل. سأشرب هذا العصير. أنا لا أحب الليمون لكن أحبه. لكن شيء حسنا هيا ندخل. حسنا هذه طفلتك. وهذا طفلك أجل. هي إنها اسمها ليلى وهذه سلمى. اسمك مسلم صاحبتي. هذه اسمها سلمى وهذه ليلى. وحسنا وهذا اسمه محمد. هي تركي سلمى ليلى ومحمد يلعبون معا. هي عزيزتي هي يلعبون هذه الكرة. أنا أحب هذه السلة. أنا أحب هذه السلة. بسم أيضا أحب السطر. وانتظري تفضل هذه الشخص الآخر عندما يجوا على حسن. حسنا حسن أنت هي ندخل ونشتري قليل من الملابس للمعون. أن هذه الملابس أو أنا سأنزل في الليل. أنا أيضا حزن اتصلي. سأدخل. أنا لا أعرف بس أحاول. حسن هيا ونشتري. حسنا هيا.
الأربعة حسب النهاية. أوه كيف يا عزيزتي يا عزيزتي حسنا. أوه سأتي أنا نحن لسه نلعب. حزيزتي هي تعبيني. البحر عزيزتي جميل. السلمى لا تبعدين عني. حسن أني أنا راح أخذ سلمى. نعمل كيف حسن هي اشتري ماما اوفا انا راس سلمى وهي ليست بسرعة. بسرعة ماذا أخطفوا؟ عزيزتي تعلقوا هيا نذهب للبيت عزيزتي. سلمى ضاعت مني. كنت برهف ضاعت مني. لا هيا نذهب إلى البيت. لكن خلص ملابسنا أولا. لماذا؟ حسنا هيا يا ربي يا ربي لا أبكي سلمى لنا. سلمى ولا راس راح ضاعت منا. وحسن عزيزتي هي ماما حسنا. ازيكم. دلوقتي بقى خلص الفيديو
واعرفكم على، مش انتم ملاحظين اللي النهارده يا اصحابي، اللي مش صوتي انا بس اللي بيتكلم. انا اختي كده بقت تعمل فيديو معايا اسمها رؤى. ماشي يا اصدقائي، بصوا يلا يا رؤى، قول لهم باي. باي. قول لهم باي يا اصحابي. باي يا أصحابي. مع السلامة يا اصحابي، وحشتوني.